مريض بمرض في القلب يحتاج إلى عملية قلب مفتوح، وذهب للعلاج في لندن في بريطانيا، وقالوا له لابد من عملية، فصمم أن يرجع مصر حتى يودع أولاده، فذهب ليودع أولاده ويوصي ويستعد للعملية لأنه ممكن يموت في أي لحظة. بيزور أحد الأساتذة في مكتبه، فوجد امرأة من شباك المكتب تجري تقف أمام رجل جزار يبيع اللحم وتجمع الدهن والعظم من الأرض، فنزل إليها مسرعا قال: يا أماه، ما الذي حملك على هذا؟ قالت له: يا بني، والله لي 6 من البنات ما ذقنا اللحم من 6 أشهر، 6 أشهر كمان ما أكلوا اللحم، فأنا ماذا أفعل؟ فقال لها: ماذا تحتاجين؟ قالت: كيلو من اللحم. قال لها: بل 2. ثم أخرج المال للجزار وقال له: هات مال لمدة سنة كاملة، كل أسبوع تعطي هذه المرأة ما تريد من اللحم. وإذا بالمرأة تجلس على الأرض، تضع ركبها على الأرض وأقدامها على الأرض، وتجلس في الأرض كلها، وتضع وجهها على التراب وترفع يديها إلى السماء وتدعو لهذا الدكتور دعاء رهيب. قال: فبكيت من هذا الدعاء ثم انصرفت إلى بيتي، فلما جاءت ابنتي الجامعية قالت: يا أبتي، ما لي أراك نشيطا على غير عادتك؟ فقال: حدث كذا كذا. فقال: رفعت البنت يديها إلى السماء وقالت: يا رب، اللهم أسعدنا بشفاء أبي كما أسعد أبي هذه العجوز وصغارها. قال: مع الوقت شعرت بتحسن رهيب، فقلت: والله ما أذهب للطبيب وكذا. قالوا: لا بد أن تذهب وتطمئن. فذهبت إلى لندن مرة أخرى، وإذا بالطبيب يعمل فحوصات جديدة، ثم يقارن الفحوصات بعضها البعض، فيقول: ما هذا؟ وإذ به يصرخ: ماذا فعلت؟ إن مرضك لا أثر له، إن مرضك غير موجود تماما. ماذا فعلت؟ قال له: إني تاجرت مع الله، إني تاجرت مع الله فشفاني الله. أخي، يضع هذه الصدقة بنية الشفاء له أو لأحد من أقربائه في سبيل الله. يلا يا أخوانا، يلا يا أخوانا، بسم الله. طب أخي، يضع $3000 في يد الله تعالى. تكبير، الله أكبر. الله يخلف عليك، حتى ندعو إن شاء الله له مع بعض الإخوة. أخ آخر $3000 لشراء بيت الله بنية الشفاء وبنية شراء بيت الله تعالى. الله يخلف عليك. تكبير، الله أكبر. أخي ثالث يضع في يد الله $3000 شراء بيت الله تعالى. يا أخوانا، لا تحرم نفسك. $3000 والله تأتي بها، وتأتي إن شاء الله تأتيك من باب واسع لشراء بيت من بيوت الله تعالى. أخ آخر يا شباب، بسم الله، يضع في يد الله $3000 لشراء بيت من بيوته. الله يخلف عليك يا أخي. تكبير، الله أكبر. أخ رابع يا شباب، الأمر يسير يا أخوانا، حتى ندعو إن شاء الله للجميع. أخ رابع يضع في يد الله $3000 بنية الشفاء لمريضه أو لنفسه، وبنية بناء بيت الله، فيجمع إن شاء الله بين الحسنين في هذه الليلة، والتي قد تكون ليلة من ليالي القدر من شهر رمضان، شهر القرآن الكريم. أخ آخر يشتري له مكان في الجنة. هذا مكان في الجنة يا إخواني، اللي هيدفع اليوم هيشتري مكان في الجنة. أخ آخر $3000 لله سبحانه وتعالى. يلا يا شباب. أخ آخر يضع يده في يد الله $3000. والله أقسم بالله ستعود لك وهيسرها عليك. والله يا أخواني، في ناس كتير تبرعوا وهم محتاجين وهم في أشد الحاجة، وبهذه النية ربنا فتح عليهم فتوح العارفين. أخ يضع 3000 أخرى في يد الله. أخ يضع 3000 أخرى في يد الله. أخ آخر يضع في يد الله $3000 بنية الشفاء. الأخوات الكريمات، وأوجه رسالة أيضا للأخوات يشاركوا معنا في هذا الأمر. يلا يا شباب، بسم الله. أنا طبعا أنصح الإخوة وأنا بتكلم كده ما حدش يحك راسه ويحك وشه عشان أختاره على طول، يعني كانوا عاملين لي مشاكل كل شوية، يعملوا لي كده ويعملوا، فأي أخ يحك هجيبه هبعت له. ها، صلوا على رسول الله، اللهم صل عليه. يلا يا شباب، صلوا على النبي عشان ما نطولش عليكم بإذن الله تعالى. يلا يا إخواني، هذه ليلة مباركة والله، وليلة في سنة، ليلة واحدة في السنة نبني فيها بيت لله ونعمر فيها بيت رب العالمين. بسم الله. أخ آخر يضع في يد الله $3000. يلا يا إخوان، ندعو له إن شاء الله، وندعو الإخوة الثلاثة الصادقين. يلا يا إخواننا، بسم الله. أخ آخر أو أخت من أخواتنا، يلا يا شباب. ها، $3000 كثيرة. يلا يا شباب، بسم الله. ما تفشلوناش يا إخواننا، عايزين نشتري بيت رب العالمين، عايزين أنا أخذ أجر وأنتم تأخذوا أجر، والجميع إن شاء الله يشارك بإذن الله في هذا الأجر العظيم. بسم الله. أخ يضع يده في يد الله $3000 أخرى.
طيب ادعوا لاخواننا الثلاثه اللي تبرعوا. اللهم اخلف عليهم بالحلال، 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 اللهم اخلف عليهم بالحلال. اللهم حرم وجوههم ووجوه آبائهم وأمهاتهم على النار. اللهم حرم وجوههم ووجوه آبائهم وأمهاتهم وزوجاتهم وأولادهم على النار. اللهم اجمعهم بذويهم وأهليهم في ظل عرشك ومستقر رحمتك. اللهم اجمعهم بذويهم وأهليهم في ظل عرشك ومستقر رحمتك. اللهم اشف مريضهم، اللهم اشف مريضهم، اللهم ارحم ميتهم، اللهم رد غائبهم، اللهم احسن اليهم فيما قدموا يا رب العالمين. اللهم انا نسالك ان تعطيهم حتى ترضيهم. اللهم امين. قولوا امين يا اخوان. بارك الله فيكم. اترك المجال للاخ الشيخ علي حتى يعني ما نطولش عليكم ان شاء الله. جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي جلال وجهه وعظيم سلطانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أنا أريد أسأل سؤال، أريد تتكلموا معي، لا نتكلم فقط لوحد. سؤال مباشر: من منكم عنده مال يمتلكه أو له الفضل فيه؟ لأن أنا رأيت مع الشيخ قلة التجاوب، فالكلام عدم العمل ودع هكذا صعوبة. نحن نريد صراحة، هكذا نتكلم، ربما بالكلام يتحرك الأمر. أنا أريد فقط هكذا جواب: من فينا يمتلك المال؟ هو هذا مال له الحق فيه أو له الفضل فيه؟ السكوت على مطر، يعني كل موافق كده، كل له الفضل وهو له. أما الله سبحانه وتعالى قال: أنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. فالمال مال الله سبحانه وتعالى، المال مال الله سبحانه وتعالى، وليس لك مما جعلك مستخلفا فيه. إن الله سبحانه وتعالى هو الذي أعطاك وأمرك أن تستخدم ما جعلك مستخلفا فيه فيما يرضيه هو. نرجع: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلا الله. فالإنسان إن خاف ذهاب المال، هذا ما يخشى الله سبحانه وتعالى. من يخشى لقاء الله سبحانه وتعالى، من يخشى سؤال الله سبحانه وتعالى عما جعله بين يديه ولم يستخدمه في مرضاة الله سبحانه وتعالى، فذهبت خشية الله سبحانه وتعالى. نريد أن نتذكر خشية الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى قد اشترى من المؤمنين أموالهم وأنفسهم. لا، ليس. الآية ذكرت في قبل النفس المال، لا، لم تذكر النفس. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. خلاص، أنا أخطأت. في كل الآيات السابقة أموالهم. في الجهاد يأتي المال. الله سبحانه وتعالى اشترى. ماذا كان السعر وماذا كان العوض؟ الجنة. فمن وفى في هذا البيع، الآن تمت هذه الصفقة وتم البيع وجاء وقت التسليم. إن لم يسلم المسلم هذه الصفقة على أصولها فهو غاش لهذه الصفقة. لو أنت كده رحت تشتري حاجة كده من السوق، رحت السوق واشتريت حاجة وغشك البائع، تعمل ايه؟ تقول له الصفقة دي أنا مش عايزها. أنت خنت البيع، غشيت في البيع، صح ولا مش صح؟ طب أخطئ أنا؟ طيب، لما ربنا سبحانه وتعالى يقول: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يبقى لابد من